ده طبعا يوم بيبدأ من بدري قوي، وبيبدأ من أوله، وما اعرفش صح ولا غلط، بس هو بيبدأ ان شاء الله خير. إن شاء الله خير. بيبدأ بالبيض والملانة والحمص والترمس والطعمية والفول، تهيألي كلها حاجات ضد القولون، بس ما علينا. ما علينا. هو احنا لسه في فسيخ كمان. ما هو لسه بقى الغدا بقى فسيخ وسمك ورنجة. هو شوف حضرتك، هو احنا عندنا عادات كثيرة جدا في مصر، يعني للأسف هي عادات غير صحية. واحنا مهم قوي، يعني انا دايما بحاسب نفسي، انا بقول لنفسي اللي حواليا، لاولادي والطلبة وكل اللي بيحتكوا بيا، اذا انا زي امبارح انا شايف نفسي متخلف، انا لازم النهارده ابقى احسن من امبارح، وبكره احسن من اول امبارح، وبعد شهر مختلف، وبعد سنة، وبعد 20 وبعد 30 و40 سنة لازم كل يوم اتطور واغير نفسي. وانا مش اقل من النمل ولا اقل من النحل اللي كل شويه بيغير نفسه، ولا اقل من الميكروبات. وتفتكري ان الاطباء والجامعات اللي عندنا والعالم كله بما فيه من الثوره الصناعيه وصناعه الادويه والكلام ده هم متقدمين؟ لا، ده في اكاديميات متقدمه جدا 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 عند الميكروبات. والدليل ان في امراض حتى الان قاتله من البكتيريا والعدوى وبنفس في علاجها. والدليل ان انت كل ما تعملي دواء جديد ان البكتيريا، في بكتيريا عندها 27 مضاد لمضاد الحيوي. انا عايزه اقول لحضرتك يعني ان كل سنه مع تطعيم الانفلونزا بيتغير يعني مثلا فيروس الايدز اللي مجنن الناس ولا معنى كده ان الميكروبات التي لا يراها الكائن الحي اللي هو الانسان زي البشر، احنا ما بنشوفهاش، بتفتك بالانسان وتفتك ايضا بالثروه الحيوانيه. معنى كده ان احنا مش متقدمين عشان احنا بنتشبث بالاصنام اللي احنا ورثناها عن اجدادنا، وفي الفكر بتاعنا العادات الغذائيه السيئه وحاجات كثيره جدا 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 من ضمن العادات الغذائيه السيئه. فانا مش عشان انا كان جدي كان بياكل فسيخ انا هاكل فسيخ مش هم نسين. قول لي بقى الفايده الغذائيه دي. طب احنا اكدنا وزاره الصحه السنه دي بالتحديد، جايز لانه في ارتباط فيه كل سنه لا السنه دي بالتحديد يعني برافو عليك المواطنين. ما هو الامانه كل الطرق، الامانه العلميه مش بس غير صح. انا دلوقتي على الهواء في راديو مصر، كل المذيعين لا كل التعليقات اللي جت قالوا حزب الاغلبيه مع الدكتور مجدي. خلاص يبقى انا كله اقتنع بكلامي. يبقى انا دلوقتي انا هاكل فسيخ عشان ايه؟ انت اتفق ان دلوقتي هناكل عشان ايه؟ عشان طعمه حلو. طعمه حلو. الحلاوه اللي حضرتك هتاكل فسيخ عليه انا موافق، اوكي. انت هتاكل الحاجه الحلوه. طيب الحاجه الحلوه معناها بالنسبه لك انت ايه؟ تستحليها في لسانك ولا بالظبط ايه؟ ولا مثلا هتزود وزنك ولا هتزود القيمه الغذائيه لها ولا ايه؟ تكلمني كست يبقى تزود وزني يبقى مش هاكل فسيخ. طيب انت عارفه ان 47% من سيدات مصر بيسمعونا دلوقتي دخلوا في حاجه اسمها السمنه، وعارفه ان 25% من سكان جمهوريه مصر العربيه يعانون من ارتفاع ضغط الدم، وعارف ان 50% من سكان القاهرة يعانون من ارتفاع ضغط الدم. طب اللي اشترى الفسيخ يعمل ايه؟ ما انا هقول لك بقى. انا هشتري الفسيخ عشان تاجر الفسيخ جابه وانا لازم اكسبه؟ لا تاجر الفسيخ السنة الجاية مش هيشترك النهارده. الكلام ده على فكرة بعد كده بيخلي الناس تبقى عندها وعي. المشكلة ما تاكل سمك في شم النسيم، هناكل المشكلة هو لما تطلع النهارده قناطر، لما تروح النهارده تراجع جميل، اركبوا النهارده سفن في البحر وروحوا في بورسعيد اسكندريه اتفسحوا النهارده غيروا جو. هنا خضرا النهارده كل ملانه. انا قلت حاجه على الملانه مفيش هنا. ما انا كنت لسه هقول لحضرتك يعني احنا قائمه طعام شم النسيم ممتده. والمصريين اصلا بياكلوا سمك مع احترامي للمطرب استاذ محمود. بتاكل سمك كل قد ايه؟ لا على الهواء كل شهر مثلا. هل يجوز هذا وحضرتك الفنان؟ كل جمعة. وحضرتك المذيع مثلا مرتين في الاسبوع. برافو عليك. وحضرتك؟ انا اكتر من 3-4 مرات لاني ممنوع من اللحمه. في ناس عايز اقول لك حاجه بقى، ان العلماء والعباقره والناس اللي احنا بنروح نشتري، اللي عمل لك المحمول واللي عمل لك السياره واللي عمل لي النضاره اللي لابسها دي واللي عمل لي مفتاح العربيه، كل دول بياكلوا سمك كل يوم بس مش بياكلوه مملح. ليه بقى؟ لانك اتضح فعلا ان هناك ميكروبات تستوطن الاسماك المملحه. اتضح ان في ميكروبات بتحب الملح، يقول لك بنحط الملح نحطه صحيح تهيئ له غير صحه وكل الناس العالم حط ملح كتير في الفسيخ عشان تموت البكتيريا. هتموتها البكتيريا بس في بكتيريا تعيش في الملح، في بكتيريا تعشق الملح، في بكتيريا تنشط بالملح. والا ما كانش حصلت حالات تسمم منها. هتطلع ايه بقى؟ دي بقى التخصص الخاص بقى الحساسيه بقى. دي بتطلع 3 مواد تعمل لي حساسيه. شو بقى بعد كل ده انا عايز يعني عندي علامه استفهام طول عمري، يعني موضوع الفسيخ ده انا مش الفطره بتاعتي
ترفضه رفضا باتا من صغرك. برافو عليك. سؤال يعني، هو المراحل اللي بيمر بيها السمكة لحد لما توصل فسيخة، اعتقد ان دي مرحلة رمية بتعدي عليها. اول حاجة انها سمكة ميتة. اكيد اول حاجة انها سمكة ميتة. نمرة 2، هو انت عارف مين اللي موتها؟ ماتت ازاي؟ هل هي كانت نافقة وكانت عايمة فوق المية؟ السمكة منتهى راحت جوه السمك محدش اشتراها، سمكة جاية من اين؟ الله ما اعلم. دي سمكة يتيمة، دي سمكة شوارع يعني. بتاكل سمكة مالهاش اصل. سمكة جيدة جدا. نمرة 1. نمرة 2، طريقة التنظيف بتاعها عليها علامة استفهام. ما لهاش تنظيف اساسا. برافو عليك. ما فيهاش تنظيف اساسا، بتحشيها الملح هتكون بأمعائها بكله، بتتحط لها الملح والشطة. في بعض الدول بتشيل الحاجات دي، بتشيل الخياشيم وبتشيل، يعني مثلا في هونج كونج الدول دي بيشيلوا الحاجات دي بس برضه مش بيوصلوا للدرجة 100 من النقاء. الحاجة الثانية طريقة التمليح بتاعتها بقى، كل واحد بيحط الملح بمزاجه. ما اعرفش، والتخزين فترة قد ايه تحط الملح وهكذا. فالطرق دي كلها عليها علامة استفهام. وحتى الرنجة، يعني الرنجة افضلهم طبعا، الرنجة افضلهم اقل خطرة، بس يقول لك حتى لو هتاكل الرنجة هتسخنها كمان، يبقى هتسخنها. يبقى طريقة صنع السمك اعتقد عليها علامة استفهام كبيرة جدا. وحتى انت بتروح تشتري سمك من افخم المحلات، او حتى بتصير السمك نفسك، انت هتنزل البحر تصير السمك، اعتقد انت رايح من البحر يقول لك انت ريحتك سمك ليه؟ يعني في ريحه، يعني في زفاره يعني. ما بالك بقى اذا انا عملت بقى الفسيخ اللي بيفسخ الدنيا ده بقى. طب يا دكتور خلينا نبدا من الصبح كده. الملانه فوائدها ايه؟ لا الملانه طبعا دي هيبقى هتديني بروتينات، وهتديني الياف، وهتديني فيتامين سي، وهتديني فيتامين الف كمان. وكمان اهم حاجه فيها هتديني كمان تريبتوفان، هيخليك سعيده. يعني ايه سعيده؟ يعني انا هو الاكل الاخضر كله بيخلينا سعيد، والبقول كمان بتخلي الانسان سعيد. بمعنى كان زمان على الكورنيش هنا في مسبيرو عندكم، كان جدي خطب جدتي في 1905. جدي خطب جدتي، وبعدين راحوا هنا على الكورنيش قعدوا يتمشوا. وبعدين يوميها حاجه يعني في التاريخ عرفناها ان هو جاب لها بتاع ده ترمس، وجاب لها كان بيدوا على الترمس شويه فول زياده مع بس بطريقه جميله. وعصر لها، والراجل عصر عليها ليمون. اعتقد ده خلاهم يكملوا مع بعض ما تطلعوش. وانا وصلت لغايه دلوقتي قدامكم. هقول لك ايه العلاقه؟ يعني المفروض استاذ محمود يسمع عشان استاذ شيرين يحافظ عليها، مش بقول الحب بس. هو ما يكون عايز هياخد شيرين هياخد طبعا على المطعم الفلاني. الفلاني مش هقول عليه، ممكن يقدم لها فيها يعني يسترخص ويجيب ترمس ليه؟ طب هو دلوقتي كان زمان يقول لك المصري خفيف الدم، دمه خفيف، ولغايه دلوقتي دمه خفيف، والمصري ابن نكته. والمصريين مهما كانش فيه فلوس ليه بيضحكوا، قاعدين في اي حته في الصعيد في الصحاري بيضحكوا راضيين دايما، متقبلين الوضع، قاعدين على الارض وسعداء جدا وكده. وانا اعرف واحده يعني عماره فيها مثلا 10 ادوار، كل دور في فيلا. دول 10 ادوار، دي عماره جميله جدا في مصر. كويس. ال10 فيلا دي ما تمشي عليه بالليل هتلاقي ال10 دول الراجل قاعد في مكان قاعد على اللابتوب، والست قاعده تتفرج على مثلا على ماسك على الايباد، ومحدش بيكلم حد. والعماره الثانيه الفيلا الثانيه بيتخانقوا مع بعض، والثالثه العيال ما بيكلموش بعض وما اعرفش ايه. تعالى بقى شوف البواب بتاع ماسك العماره دي، قاعد على الارض، اوضه واحده بس، خلاص، منتهى السعاده، منتهى الفرح، خلاص. وبنته دخلت احدى كليات القمه ما شاء الله بالك. وبعدين تبص على الراجل تلاقي هم مفيش عندهمش اي حاجه خالص، هم سعداء ليه؟ انا شايف ان الوجبه بتاعت اللي تحت غير الوجبه بتاعت اللي فوق، وجبه الطعام. ودي الوجبه اللي كنت بتاعت جدي. ليه بقى؟ انت لما بتاكلي الفول او بتاكلي الترمس او بتاكلي الحاجات دي، تاخدي، انا بتكلم بالكيمياء بقى، تاخدي حاجه اسمها حمض امين التريبتوفان، يدخل في جسمك يعمل لك حاجه هرمون السيروتونين. السيروتونين ده الهرمون اللي غايب عند البلطجي، واللي غايب عند المنتحر، واللي غايب عند المكتئب، واللي غايب عند الفاشل في عمله، واللي غايب عند اللي ما بيحبش الآلة بتاعته. كل دي فوائد فول. انا لسه فايه اللي بيخليك تبتسم دلوقتي؟ واحد اللي بيخليني ابتسم هرمون السيروتونين يزيد ان يكون عندي تريبتوفان. يبقى انا عشان انا ازود الضحك عند المجتمع ازود التريبتوفان. موجود فين؟ موجود في الاسماك غاليه، موجود في المكسرات غاليه، موجود في البخور. الاسماك مش كلها غاليه، مثلا في انواع من الاسماك بياكل مره في الشهر، مطرب الجيله هو شهر ايه بس. يمكن عشان لسه ما اتجوزش، بعد كده مع ميزانيه البيت هيتظبط. طلع اكتشاف حديث جدا، انا بقى اكتشفوا ان عند اضافه فيتامين سي الى الاغذيه اللي فيها تريبتوفان يزيد من امتصاص ودخول وكميه تريبتوفان. طب انا جدي كان بيعمل كده في 1905
كان بيحط على ترمس وحبة ليمون. يبقى الانسان المصري البسيط اما كان بيحط عصير الليمون. هي معلومة جديدة يا دكتور، انا كنت متخيلة ان الليمون ده علشان لو في حاجة مثلا بتخلي تعمل عسر هضم او تعمل فالليمون بيساعد يعني. والطعمية اللي كان جنبها الفلفل واللي كان جنبها الحاجات الخضراء البقدونس وما كانوا اي حاجة خضراء وما كان بياخدوا مثلا العصير البرتقال مع الاكل او كده. الحاجات دي كلها طلع الحاجات دي فعلا بتزود فيتامين سي. فيتامين سي وده هيزود لك التريبتوفان وهيخليك اكثر سعاده. يبقى دي نمره واحد عشان نبقى سعداء في الحياه كلها. انت دلوقتي تاخدي المناعه عندك فيتامين سي وفيتامين سي مع البروتين يبقى ده كويس. يبقى دي من ضمن الحاجات اللي بتسند واحتمال مثلا دي الحاجات اللي بتخلي برضه الناس عايشين دلوقتي. في برضه من ضمن سخريات الفسيخ اللي كان في 2 مصريين في هولندا يروحوا جرايد. فاهاليهم هنا في مصر بعتوا لهم فسيخ في شم النسيم. فالمهم طبعا الرائحه نفسها لغايه اللي بدوريات الشرطه شمت ريحه الفسيخ قالت في ايه فالراجل طبعا المصريين كرم والكلام ده فراح مدي فسيختين لادها دوريات الشرطه خدوه. ده الكلام ده من حوالي 20 سنه. قبضوا عليهم طبعا. لا طبعا الراجل اللي راح خدها مع الشرطه قال لهم ده مصريين فسيخ وسمك ما اعرفش بتاع. فكل الشرطه اللي كلوا الفسيخ. بعد شويه جت عربيات زي قبل مركزي كده عندنا حصروا المنطقه طبعا وقبضوا على كل المجموعه اللي هناك خلاص وارهاب واغتيال للشرطه وما اعرفش والكلام ده. طلع عند حللوا طبعا الفسيخ زي ما الاستاذ محمود اتفضل. حللوا الفسيخ لقوا 99 ميكروب. المصريين كانوا ما يحصلوش حاجه بس هو ده ظاهره مصريه خالصه. ايوه موجود. هي موجود بس طريقه التخليل المصريه هي موجود في هونج كونج موجود في تايلاند موجود في الصين وهناك في الصين منتشر بسرطانات يعني بكميات كبيره جدا معروف يعني الحاجات دي موجود يعني اللي فهي انا شايف يعني انا لو بايدي همنعه. لو بايدي انا همنعه. يبقى زي حاجات ممنوعات يعني مش بقول لك التدخين من ضمن المخدرات كده. انا لو بايدي همنعه والسمك. يبقى انا لو مثلا عايز اكافئ الشعب في مكافاه شم النسيم ما هو الشعب سيتم تخفيض الاسماك اليوم بمناسبه شم النسيم. فكره والله. مثلا دعم السمك اليوم النهارده بس دعم السمك في هذا اليوم بالظبط او ان انا ازود المطلوب النهارده بس. يبقى اعمل يبقى الناس اللي هتاكل سمك غصب عنها النهارده ويستفيدوا من فوائد السمك ومش بقى ضرر الفسيخ. وما اقولش بقى انا مش هنزل انا بقى انزل السجاير السوق انا لهم السجاير قاتله. طب نفس الشيء. طب خلينا نقول ان في مجموعه من الشعب المصري بتتاثر يعني انا واحده منهم مثلا في مجموعه ادويه باخدها المفروض ان انا ما باخدش معاها املاح كتير. فالاملاح الكتير بتتخزن في الجسم فده برضو ضرر من اضرار الفسيخ. يعني الموضوع مش تسمم وبس. طبعا احنا بنحضر الناس كلها من الفسيخ. نمره واحد قلنا عشان تسمم الفسيخ. نمره 2 حساسيه الفسيخ فيه ميكروبات. الميكروبات بتطلع انزيم هيسترين ديكربوكسيليز. هو من اول سنه قد ايه ياكل فسيخ يا دكتور؟ ولا حاجه في يعني هو انا لو بايدي ولا حد انا عايز اقول لك ان في اطفال ابتدت تبقى لا انا ولا اللي يعرفوني ولا اصدقائي ولا قرايبي ولا اي حد عندي. يا دكتور انا بحاول معايا بحاول معايا بتقول اشتريناه خلاص يعني مش لازم تكليف طبقه السيف العدل يا دكتور. وبعدين طبعا بيأثر على مرضى الضغط ومرضى ارتفاع ضغط الدم ومرضى القلب ومرضى الحساسيات كلها ويزود الحساسيه في الناس يعني حتى اللي ما عندوش حساسيه هيزودها له. الحاجه الثانيه طب انا هقول لحضرتك على حاجه الحساسيه. طب ما هي من السمك ما هو بيبقى لا انا حساسيه الفسيخ لا اختلف عن حساسيه السمك. حساسيه السمك انا هاكل السمك في اي لحظه هتجيني حساسيه. حساسيه الفسيخ ناتجه من البكتيريا التي السمكه وهي عايشه فيها بكتيريا بسيطه. اما السمكه بتموت الجهاز المناعي بتاع السمكه وهي عايشه كان يمنع هذه البكتيريا. اما بتموت السمكه الجهاز المناعي ضاع خلاص فيبتدي بعد كده البكتيريا تنشط في السمكه الميته او بنسميها الرمه او المنتنه او الحاجات دي. فالسمكه الميته دي بيبقى فيها بكتيريا كثيره جدا انواع كثيره جدا قلنا حوالي 30 نوع. البكتيريا دي بتطلع انزيم. الانزيم ده يروح مكسر ماده موجوده في البروتين يحول الماده دي الى ماده الهستامين اللي بتخلي الانسان كل ما تختلف بقى. ممكن مثلا في اسكندريه نسبه مثلا 5 مش عارف هنا 200 تختلف النسب من مكان لمكان وعلى حسب العفونه والنتانه والكلام ده. النسب دي كلها بتعمل لي ماده بتعمل حساسيه. ممكن ناخد الجرعه اغمى عليها دلوقتي واحد ثاني يغمى عليه بعد دقيقه واحد ثاني بعد 10 ساعات واحد ثاني يجي له حساسيه بس هو في اعراض عامه للاكل في الفسيخ يعني كله بيشترك فيه اللي هي المغص وشويه القولون عشان كده كل اللي بيتعاطوا الفسيخ بيتعاطوا ادويه
قادمة بس احنا نظريا الادويه بتاعتنا بالظبط بالنسبه لنا عارفين. لا بتيجي تاني حاجه بقول لك والله انا لسه دلوقتي وانا داخل مبنى دلوقتي 2 قابلوني، واحد كل في السيخه شفته ورمه، والثانيه كانت في السيخ وخدها وارد يعني خصوصية ما بغنتش. هي الصبح جايه من بيتها كويسه، كانت في السيخه دلوقتي الصبح حصل انا من الساعه 7 في المبنى فاثنين في السيخه الصبح يعني لسه بقى التليفونات حاجين. احنا هنتواصل معاكم في صباح الخير يا عرب يوم عيد الربيع، صباح الورود، صباح الجمال على كل مواطن مصري في هذه المرحلة. لكن هنعيش مع فاصل. حاتم العجمي بيشاور عايز يطلع لنا مادة فنية، بعدها هنتواصل